السلام الغزالات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة الميمات ديالي؟ اش اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كي غاديين مع رمضان؟ صافي ها هو راه مشى طار. عرفتوا شنو جاني؟ رمضان طاير طاير طاير، عرفتي غادي طاير غادي ماشي طاير، مشى صافي راه مشى. يلا كنا البنات كنوجدوا السلو، كنوجدوا الشباكيه، كنوجدوا رمضان، التحضيرات وهذا. دابا حنا ولينا كنمشيو نشريو الجلالب، الحلوه، تحضيرات العيد. سبحان الله الايام كتجري والشهر ما بقاتش فيه البركة، يعني الشهر ولا دغيا كيدوز. الله يرزقنا ويرزقكم اي حاجة كتمناوها يا ربي في هاد العشر الاواخر ديال رمضان، كيكون فيها الدعاء مستجاب. الغزال ديالي ما تنساوناش من الدعيوات، ما تنساوش خواتاتكم اللي باغين الذرية الصالحة ومنهم حتى انا. الله يرزقني ويرزقكم ويرزق اي وحده بالذريه الصالحة يا ربي. الله يفرحنا كاملين يا ربي. ما تنساوناش من الدعيوات في ليلة القدر، تفكرونا واخا غير وحده تفكر. البنات راه شوفوا دعوه الغريب مستجابة، vraiment راه دعوه الغريب مستجابة. راه بزاف الحوايج كيوقعوا لينا في الحياة، كيدعي معاك غير شي واحد براني ما كتعرفي ما والو، كتقولي هذيك الدعوة راه وقفات معايا. الحمد لله على كل حال. اليوم فقت قلت ضروري هكايا نطرف الصالون، شحال هادي ما خملتو، نمسح ليه غير الغبرة ونحيد الديكورات تما، نمسح ليهم الغبرة. واخا راه صراحة ما بقى فيه ما يتشاف هاد الصالون، خصو بزاف ديال التغيير، خصو بزاف ديال les couleurs اللي تخليه فيه الحياة وتخلي فيه واحد la fraîcheur. ان شاء الله راني ناوية باغا نبدل les coussins، باغا نمشي للويزيه ناخذ هكايا مخيدات اولا شي تويب هكا اللي يكون زوين. ان شاء الله الا درت شي حاجة راه غنبارطاجيها معكم. راكم عارفين دابا مع الخدمة في الصالون ورمضان والتصوير، وكنت عيانه جوج مرات وانا كنمرض في رمضان، donc ما كيبقاش عندك حتى الجهد باش تقابلي دارك. vraiment راه الجهد ما كيبقاش. وشوفوا الصحة ديالنا راه هي اهم حاجة في الحياة. الا عندك الصحة راه عندك كنز. راه vraiment ملي كتكوني مريضه، راه انا جربت المرضى في الاول في رمضان وفي التالي في رمضان، راه vraiment راه صعيب الحال، تجيك السخانه وتبقاي غير ناعسه ودارك مرونة وراجلك ما لاقيش باش يفطر وما عنده ما ياكل وهذا، وانت ما قاداش تنوضي توفري ليه الفطور، وما قاداش تنوضي تطرفي الدار، وما قاداش تصبني وهذا. vraiment راه صعيب الحال البنات بزاف. الله يحسن العوان. واللي مريض، اللي مريض يا ربي تشافي اي واحد مريض واي واحد فيه شي مرض اللي مأزمو في حياته هذا، الله يشافيكم كاملين يا ربي امين. المهم فيديو جديد ونهار جديد. كيف شفتوا انا كنخمم في الصالون، ما تنساوش ليا اللايكات ديالكم، باش هكا يتشجعوني، باش هكا البنات يشوفوا الفيديو. المهم هو رمضان هو راه دار، انا ما كنحطش لكم يوميا البنات في رمضان، غير العيا والخدمة والتماره وشي حوايج كنوجدهم في حياتي الشخصية. المهم داكشي علاش ما كنحطش لكم يوميا، وفيما كيكون عندي فيديو راه كنحطو لكم. بالنسبة للفيديو ديال العراضه ديال البارح اللي شفتو البارح، هذاك الفيديو البنات راني مصوراه في الاول ديال رمضان، كنت على ذكر العراضه غنهضر لكم على ديك العراضه البنات، واخا دويت عليها في الفيديو. المهم ديك العراضه البنات راها نهيله موالفه كدير العراضات لصحاب راجلها، يعني راجلها كيعرضوا عليه صحابو وهو كيعرض عليهم، يعني هما موالفين داكشي. وبالنسبة لديك العراضه راه هذيك العراضه راه دارتها نهيله غير بالزربه، يعني ما كانتش زعما معوله عليها وداك الشيء. مولفين هما كيديروا عراضه كبيرة، كيديروا حواله مشويين، كيديروا بزاف د الحوايج. راه قالت لي راه بعض المرات راه كيجيبوا traiteur اللي كيطيب ليهم. غير دابا مع رمضان وهذا دارت ديك العراضه. بالنسبة للناس اللي كيقولوا واش راجلها كيدير الحوت ولا كيبيع الحوت وهذا، لا البنات راه ماشي غير الناس ديال الحوت اللي كياكلوا الحوت، راه الناس راه زعما ما فهمتش، راه مول الحوت الا كان هو اللي كيبيع الحوت غياكل الحوت راه غيبقى يبيع ياكلو غير راسو، ما غيبيع ما يشري. لا البنات اطلاقا. هي نهيله، راجلها قال لها غادي نديرو داك ال plat ديال ال salade بالحوت، ودارت مشاو تقداو الحوت من المرسى وخداوه. هادشي اللي كاين الغزالات ديالي. وبالنسبة للعراضه راه ما دارتهاش spécialement عليا انايا، راه دارتها كيف قلت لكم في الفيديو، دارتها على قبل صحاب راجلها، وعرضت عليا انا وراجلي، قالت لي منها تتصوري ومنها الناس هما ياخذوا افكار وفيديو يكون زوين تحطيه في القناة ديالك. راكم شفتوني انا ما صورت لكم حتى شي حاجة، ما بنت انا ما بانت هي ما حتى شي حاجة، غير فاش مشيت عندها قالت لي ها انت هادشي اللي واجد صوريه وديريه في فيديو. صافي هادشي اللي كاين الغزالات ديالي. وبالنسبة لواحد ال commentaire اللي قالوا لي هي وكلاتك langouste وانت وكلتيها السردين، انا ما عقلتش امتى وكلت نهيله السردين، ما عرفتش نهيله انا براسي دابا ما عاقلاش. شوفوا نهيله راه شحال من مرة كتجي تفطر معايا وما كنصوروش، وانا شحال من مرة كنمشي نفطر معاها وما كنصوروش. راه الشهر فيه 30 يوم، انا الفيديوهات اللي حطيت لكم راه يمكن غير شي 6 الفيديوهات ولا 7 الفيديوهات اللي حاطه دابا في رمضان كامل. donc راه 30 يوم وحنا كنمشيو عند بعضياتنا وكناكلوا عند بعضياتنا. مرة هي كتكون دايرة حاجة زوينة، مرة كتكون دايرة حاجة عادية، يعني ما فيناش تحاسب، انا ما كنتحاسبش معاها وهي ما كتحاسبش معايا. donc هي بنت الخير وانا بنت الخير، بجوجنا اختي واكلين وشبعانين في ديورنا، واللي قسم الله كناكلوها. راه بعض المرات راه انا ما كنكونش دايرة الفطور وكتجي هي وكتجي معاها فطورها وكناكلو، وتا انا ما كتكونش هي دايرة فطور وكنمشيو ونطيبو انا وياها الفطور عندها في دارها. يعني بيناتنا صحبه وصداقه واخوه، انا وياها راه ولينا خواتات صافي، ما بقيناش صحابات. والله يدومها علينا والله يخلينا لبعضياتنا والله يبعد علينا شر الخلق. ما فيناش تحاسب وهي ما فيهاش تحاسب، وهي عارفه ظروفي وحاسه بيا، وانا لا قدرت ندير شي حاجة راه غنديرها، ما قدرتش ما نديرهاش راه ما كنديرهاش. يعني لا يكلف الله نفسا الا وسعها. وكذلك حتى هي راه هي ماشي دائما كتحط langouste ودائما كتحط ال saumon ودائما هذا، حتى هي راه اللي قسم الله كناكلو معاها وغادا فحال هكا. المهم هادشي اللي كاين غزال ديالي، نسدوا هذا الموضوع ونتمنى هذا الفيديو يعجبكم. غادي يكون فيه روتين ووصفات اللي زوينين خفافين ظرافين ديال الفطور. صافي هنا خملت الصالون ديالي، حيدت الغبرة، درت l'aspirateur. صراحة l'aspirateur ضروري البنات تكون عندكم، شي حاجة اللي زوينة. ونأكد لكم البنات تاخذوا aspirateur اللي كيكونوا فيها الريوسه، حيت دوك الريوسه الكبار هما اللي كيساعدوكم في التنظيف، يعني كديريه في الخاميه، كديريه في السدادر، كديريه في بزاف د الحوايج. صافي ها نتوما معايا، ما تنساوش ليا اللايكات. ايوا اختي دزت دابا الكوزينة باش نطيب اختي فطورنا. غندير les saucisses البنات بالخضره والطون، غادي يجيو ساهلين. المهم هذه العجينة ديالهم ساهله ماهله، شوية الفور، شوية الملحة، شوية البزار، بودره ديال الثوم، وغندير جوج فرماجات الا عندكم ديروهم، ما عندكمش ماشي مشكل. وغادا نجمعهم البنات غير بالماء، وغندير معلقه ديال، كاين اللي كيجمعهم بالحليب وكاين اللي كيجمعهم بالماء. المهم غنجمعهم بالماء، درت معلقه ديال الموطارد، معلقه ديال الخميره ديال الخبز صافي، وغنزيد عليهم الماء كيف قلت لكم، وغادا نديهم ال pétrin يتعجنوا مزيان مزيان مزيان. وفاش غيبداو يتعجنوا البنات وتجمع ليا العجينة، ضروري البنات غنزيد معاهم واحد المعلقة ديال الزبدة. هذه هي زعما العجينة اللي كندير، كتجي ساهله والمكونات موجودين في الدار صافي. هنا غادي ندير واحد الطويجين ديال الكروفيت pil-pil بالبيض. المهم هنا درت البصيله، لقامه، الخرقوم، سكينجبير، الملحة، البزار. المهم راكم عارفين اللقامه ديال الحوت، شوية ديال البودره ديال الثوم، شوية زيت العود، شوية ديال الربيع ضروري حتى هو صافي، وشوية ديال الزعتر الا كان عندكم حتى هو ديرو. غنزيد عليه الكروفيت بحال هكا صافي، وغادا نديه البوطه يتشحر مزيان، ونزيدو عليه البيض والفرماج هكا من الفوق. كيجي صراحة زوين هاد الطويجين، صراحة كيتكال ما كيبقاش، هذا راه كينقارض ما كيبقاش نهائيا فوق الطابله حيت بنين صافي. هنا غادي ندير واحد الشوربة ديال الخضار عادية، خديت الكروفيت القشور ديالو سلقتهم وزدتهم على ديك الخضرة مع الربيع وال légumes كاملة اللي عندي والمليحه والبزار صافي، وغنديوها تسلق ديك الخضرة صافي ونطحنوها. راكم عارفين la soupe راه ساهله. المهم انا عطيتكم اقتراحات اللي درت اليوم في الفطور وصافي. هنايا البنات غادي ندير الكالامار. هاد الكالامار اللي كنت خديت البنات في العراضه فاش جات عندي خالتي، خديت باكية من بيم، صراحة صدقات واعرة هذيك الباكيه، راه كاينه في بيم البنات sachet زرقاء. درت منها وبقى منها هذا، قلت اجي نقليه، عرفتي جا بنين. دابا انا راه كندير لكم المونتاج نهار الثاني، جا بنين، جا خطير بهذه الطريقة هذه اللي درت. درت معاه الملحة، البزار، بودره ديال الثوم والربيع، ودرت معاها البنات معلقه كبيرة ديال المايزينا دقيق الذرة صافي، وخلطته شوية بالماء. ومني غنبغي نقليها البنات غادي ندير معاه الفورص والفينو، عرفتو كيجي خطير، كيجي من عاودت لكم مقرمش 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 وزوين، عرفتي جا زوين صراحة. هاد الكالامار صدق واعر، صدق واعر ديال الباكيه، صدق زوين، وعرفتو غليظ وطروفه يعني كثارين. هنايا ها هو الطواجن ديالي طاب دغيا دغيا. هاد الفطور ديريه في 10 دقائق صراحة، والله العظيم ديريه في الدقيقة 90، اخر ساعة بقات لك في الفطور. نوضي ديري هاد المكونات الا كانوا عندك. صافي، هذا هو الطويجين ديال اليوم. غادي ندير دابا الخضرة les souchons. درت هنايا خيزو، ال courgette، الفلفله والبصله، وغندير معاهم اللقامه كيف العاده، اللقامه كامله، البزار، سكينجبير، الملحه، وراكم عارفين اللقامه، كلشي كيعرف اللقامه اللي كاينه، راه هي اللي كاينه، ما كنزيدش انا التحسينات. يعني كاينه اللقامه ديال الشاورما، اللقامه ديال الباربيكيو، المهم كاينين بزاف ديال النكهات، ولكن انا كتعجبني اللقامه عادية وصافي. صافي، من بعد ما تشحرت ليا هذيك الخضيره ديالي، غادي نديرها هنايا في واحد ال bol باش نزيد عليها اختي الطون، وغنزيد عليها soya sauce، وغادي نزيد عليها الحار. المهم الهريسه، كل واحد يدير اللي بغا، يعني الا كان عندك الطون ديريه، ما كانش عندك ديري الكفته، كان عندك la dinde ديريه. المهم كل واحد كيمشي على داكشي اللي عنده. انا عندي الطون قلت نديرو، حيت راكم عارفين الطون هذا ديال الحك راه لا بقى بزاف راه كيخسر. المهم ضروري تستعملوه دغيا دغيا باش ما يخسرش ليكم. صافي، هنا غادي نديرهم في واحد الطبسيل باش يبردوا، و حيت les souchons خاصهم يعمروا والحشوه تكون باردة. وغندوز هنايا غادي ندير هاد ال parisienne هادي بقات شايطه، قلت غندير la soupe، ندير هاد الخبيزات هادو كيجيو زوينين وبنانين. كتاخذوا البنات الربيع، كتاخذوا الزيت العود، وكتاخذوا الثومه وشوية الملحه. صافي، كتخلطوهم مزيان وكديروهم فوق من دوك الخبيزات هكا، كتخشيهم في الفران، كيجيو مقبلات زوينين مع la soupe، ما تتسخاوش بهم البنات. المهم الغزال ديالي، هنا غادي نطلق العجينة ديالي باش نبدا نشكل دابا الدويويرات باش نديرو les souchons. صافي، وهانتوما معايا في الفيديو، هو غيوضح لكم الطريقه، راه ساهلين وكيجيو زوينين وبنانين. هنايا غزال ديالي ما كانش عندي البيض، نتوما اللي كان عندكم البيض من الافضل دهنوهم البنات بالصفار البيض، كيجيو حسن وحسن. انا درت لهم غير الصوجه مع شوية ديال الزيت، جاو شوية ناشفين، ما جاش فيهم ديك القرمشه وديك la brillance اللي كتجي زوينة. المهم بالبيض راه كيجيو زوينين، ودردروا عليهم هكا شي شوية الجلجلان اولا ال pavon اللي يعجبكم. هنايا شاط لي هاد النص ديال العجينة، طلقته هكا على مربع ودهنته بالموطارد، وغادي ندير عليه ديك الحشوه نيت، وغنديرو هكا بحال شي خبيزه طويلة تجينا هكا pratique وساهله، بلا ما نبقى عاوتاني نقطع les souchons، هذا نبدلو الشكل ديالها. هنا زدت معاها الفرomاج ديال الساندويتش. صافي، وغادي ندير عليها الحشوه اللي درنا، نفس الحشوه ما زدت عليها حتى شي حاجة. صافي، وغادي نشكلها بهذه الطريقة. صافي غزال ديالي، كنطويوها فحال هكا، كتجي خبيزه طويلة، وكنسدو لها دوك الجناب بالفورشيطه، وغنقطعها بالموس فحال هكا، وغندهنها بنفس بالصوجه حتى هي. صافي، وغندير لها الزرارع، اللي عندها الزرارع ديرهم، اللي ما عندهاش دير شي حاجة، دير غير البيض، البيض راه كيجي زوين. صافي، جات على هذا الشكل، وانا غنوريهم لكم مني خرجتهم من الفران. الطياب ديالهم البنات راه عادي. خرجتهم ساليت، غادي ندوز يمكن نوجد شي كيكة. شوفوا لي هذه الفطيره هذه تحرقت ليا، عرفتوا الفران سخن، عندي الفران une fois كتسخنيه كطيبي فيه شي حاجة كيسخن بزاف. المهم تحرقت ليا شوية، ماشي مشكل، المهم غنجيب لينا جديدة. وهاد les souchons هادو ها هما جاو على هاد الشكل. المهم نتوما ديروا البيض، صفار ديال البيض باش يجيوكم زوين، وديروا ليهم جلجلان. انا خليتهم غير بحال هكا. صافي، وهنا درت شليضه بلديه بالكمون والبصله والمطيشه والخيار. هنايا درت الفريت حتى هو حتى يقرب الاذان وغادا نقليه. صافي، هادشي اللي كاين. هنايا بالنسبة للكالامار ديالي، ها درت معاه الدقيق. مني غادا نبغي نقليها البنات، غادا نفندو في الفينو، غادي نوريكم كيفاش، وغادا نقليه هكا في الزيت، كيجي خطير كيجي بنين. ايوا صافي، هادشي اللي كاين، الله يجعل شي بركة. العصير ما غنديروش اليوم حيت déjà عندي العصير ديال الباكيه. الشوربة راها واجدة. ايوا هادشي اللي عطا الله اختي اليوم. ايوا اختي ضروري من الحلويات. المهم اليوم درت لكم كيكة اللي كتجي زوينة بحال البراونيز، وكتجي ساهله وكتجي لذيذة. فيها كاس السنيده، كاس الزيت، واحد دانون، اي نكهة كانت عندكم. وغادي نديرو sachet ديال ال vanille، وغادي نديرو البنات جوج بيضات. انا درت هنايا غير كمية اللي قليله، نتوما تقدروا كانت عندكم الطاوه كبيرة ديروها كبيرة. انا درت غير جوج بيضات حيت غنديرها في ال moule اللي صغير. ورغم ذلك جوج بيضات وخماره وحده، والله العظيم جات طالعه وجات فنه البنات. صافي كنضربوا المكونات وغنزيد عليهم جوج معالق كبارين ديال بودره ديال الكاكاو، اللي تكون بودره الكاكاو الجودة الجيدة باش كتجيكم بنينه وما كتجيكمش هكا مرة كحلة، حيت كاين بودره الكاكاو اللي كتجي المذاق ديالها مار كتمرر لكم الكيك. خذوا ديال ايكبال البنات راه كيكون زوين. صافي زدت عليها pépites de chocolat، غادي نزيد عليها خميره وحده ديال الحلوة، وغنزيد عليها 5 المعالق ديال ال force حتى 6 المعالق البنات. المهم على حسب القوام، انا غنخليها شوية خفيفة باش تجيني بحال البراونيز، تجي معلكه وزوينه. صافي هنايا غادي نخلطها مزيان وغادي نديرها في ال moule ديالي. ال moule البنات انا راه كندهنو غير بالزبده. بزاف البنات كتسولوني واش كندير ال force في ال moule. لا البنات، اي moule كندير ليه غير الزبدة، تكون الزبدة اللي باردة يعني في الثلاجة، كتاخديها كدهني بها ال moule ديالك، و sur place البنات كتخشيها في الفران. صافي هنا خديت نوتيلا بديت كنديرها فوق من الكيك ديالي. صراحة هاد الكيك جات واعرة، جات بنينه بنينه بنينه، ما شهيتكم فيها، جربوها الطريقة كتجي غزاله. خديت هنا اللوز effilé درتو من فوق منها. صافي وغنخشيوها في الفران حتى طيب ونوريها لكم كيفاش غتخرج. ايوا ها انت اختي شوفي لي هاد la tarte ديال الشوكولا اولا البراونيز ساهله الماهله، عرفتوا راه كتجي خطيرة. شوفوا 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 القوام ديالها، شوفوا كيفاش جات معلكه وبنينه، عرفتوا واعرة واعرة واعرة. ضروري خصك اختي تجربيها ضروري. شوف انا نقربها لكم وغنقطعها باش تشوفوها هكا من الداخل كيفاش كتجي. جات فنه يا البنات والله العظيم كنشكرها لكم. دابا راه دابا كندير لكم المونتاج وباقي واحد الطرف واحد، عرفتوا هو اللي غنفطر به اليوم. عرفتي راه جات واعرة جات واعرة، جات فنه فنه وساهله دغيا. دابا المكونات راه عندكم في الدار، نوضي ديريها ما تعكزيش عليها. صافي هي هذه la tarte اولا الكيك ديال البراونيز جات ساهله. الا بغيتوا البراونيز الحقيقية البنات راه نديرها لكم ان شاء الله في شي فيديو، غير قولوها لي نديرها لكم. صافي هنايا غادا ندوز نقلي هذوك الكالامار. شو هنا درت ليهم ال force وزدت عليهم الفينو. صافي وغادا نبدا نقليهم في الزيت اللي كيكون سخون. شوفوا كيفاش كيجيو. عرفتي البنات جاو واعرين، جاو بنانين ومقرمشين. عرفتي القرمشه بقات فيهم عرفتي حتى السحور، يعني واخا يبردوا واخا هذا كتبقى فيهم ديك التقرميشه، زوينين بزاف. عرفتوا جاو crunchy crunchy، عرفتوا crunchy، جاو crunchy البنات. ما شهيتكم اسمحوا لي. وتقدروا ديروا هاد الطريقة حتى في الدجاج ان شاء الله. نديرها معكم في الدجاج، في الصبيعات ديال الدجاج كيجيو حتى هما زوينين ان شاء الله. في الفيديو الجاي نقدر نديرها لكم. صافي هنايا غادي نوريكم الطويبله ديال الفطور ديالنا. ومن بعد ما الفطور اختي دايرة انا ونهيله باش اختي نمشيو نضربوها بواحد التحمحيمه واحد الفركه يا اختي، نوجدوا اختي ليلة 27. وصافي كان هذا هو نهاري ديال اليوم، هذا هو الفطور ديال اليوم. طويجين ديال بيل ديال الكروفيت، درت معاه الكالامار هكايا مقلي، وديك الكيكه البنات العجيبة جات فنه les saucisses، ودرت شلاضه اختي بلديه، وليت كناكل شلاضه بزاف انا في الفطور، و la soupe ديال الخضرة. والله يجعل شي بركة وبصحه والراحة فطوركم. المهم الغزال ديالي جبنا هنايا اختي التبريمه، وهنايا التبريمه ديال هذه كديروها في savonnage ياك، gommage و savonnage. زوينة البنات هذه، فيها القهوة وشنو فيها السنيده الكاكاو، زيت اركان، وهذا هذيك وشي اعشاب انا طحناهم شي اعشاب خاصين ديالك. المهم خصك تورينا اختي الاعشاب. المهم كدير معاهم bain douche. عرفتي عندها واحد bain douche البنات ديك المرة درناه، فين هو هذاك اللي وري، هو هذا ديال ال vanille هذا، وكاين واحد اخر، وكاين هذا ناري. هذا البنات خطير هذا، هذا مع هذا وكتزيدي هذا ديال ال vanille. عرفتوا هذا البنات هاد cottage هذا خصنا ناخذوه، قربي سنة خصنا ناخذوه، نمشيو ناخذوه. هاد cottage البنات واعر مع هاد le petit marseillais ديال ال vanille، وكنخلطوه مع هاد عرفتوا ناري كتخرجوا بحال شي اميرات. وهنايا ضروري اختي من التبريمه، فيها الحنة وفيها الاعشاب كاملين والحامض الشيح وخزامه، فيها شحال هذا البيض شنو هو الحمص المطحون، كلشي كلشي شي اللي بغاو وصفه. صافي ان شاء الله. ايوا صافي دابا غادي ندخلوا اختي نتحمحموا وانتم معانا. المهم الغزالات اختي بصحتنا وراحتنا ضربنا واحد الفركه. عالمية انا ونهيله. عرفتي شنو؟ واحد التحميمه باش هنيناكم فيها، واعرة بزاف بزاف والله، تحميمه معتبره. شوفوا اختكم. خرجنا كنبريو. كنبري والله الا كنبري. شوفي شوفي ايدي. بياضيت اختي. وياه، تبريمه. تبريمه والحمام ماشي تقادى الوسخ. والحمام الطيب. عرفتي جينا هذا الحمام التركي هذا اللي حدايا، عرفتي زوين سخون، تحمحمنا تكسلنا. اختي دابا نمشيو ناخذ لينا شي حاجة ونمشيو للدار. نية. انا هبطي شوية الدجاج من عندك. ايوا نتوما البنات درتو شي وصفات، وجدتو، درتو شي تبريمه، درتو شي gommage، درتو شي حنة ولا مازال؟ المهم. تحضر ديال العيد. تحضيرات العيد. حنا اختي وجدنا راسنا قبل العيد اختي، قبل الزحام. باش نهار ليلة القدر نكونوا نكونوا bien اختي. نكونوا مسالمين. سالي. ايوا عرفتي انايا ضربني الماء العينيه، قد ضراتني. ايوا هادشي اللي كاين البنات. profitez اختي في الحمام، من تبغي تمشي للحمام ديري اختي التبريمه وديري سيري حزمة ال gommage. مرزمة. سيري حزمه مرزمه وديروا ال gommage. عرفتي والله الحمام الماسك. شي حاجة زوينه، والماسك. غسول. كلشي الغسول. عرفتي داكشي ديال زمان راه لا يعلى عليه. عرفتي دابا نهيله دخلنا انا وياها للصونا، عرفتي تموتوا بالضحك البنات. جلسنا وربعنا فوق الرخامه وبركنا نطلعو في ديك الحنه. هذاك الشيء ديال فاش كتكوني مع جداك في الحمام كطلع لك الحنة والله الا الاجواء زوين، درنا l'ambiance انا وياك. خطيره. هاد المرة نديرو التلطيخه ديال الشعر. انا حيت كنصبغ الشعر. انت حكا كديري اشقر. انا كندير ال noir. المهم الغزالات، عرفتي شنو؟ دابا غادي لاختي للدار وجينا هاد الشوايات، قلت لها شوفي نضربوا الشوا ياك، الشويه الهوا. ها انتم البنات جينا هنايا، حنا جالسين في الطوموبيل. حيت كاين الدري البرد. كيصاوب لينا، كاين البرد. شوف الطوموبيله كي ولات مضبه. صافي غناخذ اختي الشوا هنا في عين حروده عند هذا. ايوا صافي حتى يجيب لينا النص ديالنا ونوريه لكم. شوفوا شوفوا، ديري حدا السران راه هو كيبان، انا ما كيبانش ليا. الدخاخين. انتوما يا اختي شوفوا التحمحيمه 5 5 معتبر، ما كاينش بحالها. انتوما شوفوا لي الشوا يا اختي، البصله معسله والمطيشه، اتاي اختي ديال فيها الشويه. كفته فيها. هاك السكاكره. ايوا صافي، راه خويا شكرا. أوب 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 أوب. فيه الصوصيت، فيه مخلط مخلط. شتي. يا اختي بصحتنا وراحتنا. هاك. هانتوما البنات والله الا عرفتي ريحتو فن ماشي الريستو هنا. ديالنا ولات هي الطوموبيل. حنا ما بغيناش نهبطوا لتحت، قلنا ناكلو في الطوموبيل حسن. واو ناضي. ناضي. بلانات انا راه واعرين. انا خدامه. تشديت الصقعه، خاصك دير المونتاج. لا معتبر. هنا معروف بالشومة. انتي ما شهيناكم، سمحوا لينا والله الا عرفتي كنا دايزين ولا ولد سير الماكلو جبنا ماكدو، يجيبوا ليا وقفين ناكلو الشوا نزيدو ساعة. صافي حتى هو ولينا غناخدو ليه غير الشوا.